النهارده عندي فته بالجمبري، عندي رز ابيض، جمبري، كزبره خضراء، طماطم، زعتر، صوص طماطم، كرات، ثوم، كمون، ليمون، ملح وفلفل، زيت، وعيش محمص. وادي توم مفروم، عندي هنا التوم على النار مع شويه الزعتر مع مكعب مرق، التومه مع شويه الزعتر مع مكعب مرق اهو كده. الله عليك في حبه الخل دول، حبه طماطم بوريه، وادي الطماطم الفريش اهو. دي الصلصه بتاعتي الجميله اللي انتوا شايفينها حضراتكم دي. ونشوف بقى الجمبري بتاعنا هناخده سوتيه ازاي. كل حاجه عندنا ليها طعم وجمال. ادي حبه بهارات سمك او جمبري، سنه كمون، الجمبري بتاعي، يبقى شوية البهارات اياها كده، سنة ملح، وادي شوية ليمون.